السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة مع AutoCAD 2021، les fonctions avancées. Bon، في هذه الحلقة c'est la partie 2 تاع dessin تاعنا تاع plan maison. نكملو منين حبسنا. Alors واش خصني هنايا؟ درنا les murs تاعنا كامل، donc واش بقى لي؟ بقى لي les portes et les fenêtres هكذا. Mais avant de commencer les portes، les fenêtres، soit نديرو les ouvertures تاعنا كيما تشوفوا هنا هايلي كي supprimer، ou bien نحط les objets تاوعي، après ندير les ouvertures تاوعي هكذا. Bon، انا في le cas هذايا les blocs هادو كنت راني راسمهم في ال dessin، صافي دير عندي في ال dessin، donc حطيت لكم منهم ليك à côté مخدومين. اللي يحب يخدم بهم يخدم، اللي ما حبش يخدم بهم يعاود يدير bloc. Bon، نديرو rappel خفيفه على ال bloc. كي يكون عندك un dessin، bon ندير هذه هكذا، يكون عندك dessin مرسوم normal، هاوليك des lignes و des polylines، كيف كيف دير commande B هنا، ال bloc تاعك تسميه fenêtre. هذه فيها 160 normalement. Bon، باش دير la différence برك هيديك. Après spécifier point de base، ولا هذا فوقاني مثلا، هذا choix des objets، قولهم ليك enter، c'est bon، كلش c'est bon، دير OK. هنا يعطيك ال fenêtre تاعك هايليك، c'est bon. صح، نجي لهنايا كي نشوف ال dessin تاعي، انا نبدا ب les portes par exemple. انا حنوريكم deux méthodes pour faire les ouvertures هادوما، donc نتوما زيدو شوفوا لي يساعدكم وتخدموا به. صح، donc انا كي نشوف ال porte تاعي هنا، les portes تاعي، bon ال dessin هذا ما تبعتش détail سوا سوا هنايا، donc درت شويه les cotations يكونوا simples. هنا كيما هنا تشوف par rapport ال mur هذايا la distance كاين 10، هايليك كي نعاود نزيد نقيس ال côté اللي منا هكذا كاين 10، même هنا pour ال côté هذا، même pour la porte هذه هايليك. نقيسوها aussi باش confirmer برك هايليك. Donc درتهم كامل 10 10 10 pour concentrer على les commandes، باش ما نكونسونطريوش على les cotations et cetera. ب les virgules تجي شويه حاله صعيبه. صح، ندي هذايا ندير له copier، نجيبو هنا نحطوه هنا، l'instant نحطوه هنا من بعد نخدم به. عاود ندير له copier ولا déplacer، ندير له déplacer مثلا، OK. ومن بعد نحكم هاد ال point نجيبو لهنا. Donc انا على بالي بلي عندي من لهنا 10، بما نخدمها comme d'habitude بال l'accrochage extension، d'accord. Bon، تشوف بلي انا vraiment ما ناكتيفيش بزاف les accrochages. علاش؟ باش نخدم à l'aise. هذا ما كان. Donc toucher، خرج pointillés تاوعي هذوك verts، دقيقه برك هامليك، ونكتب 10. Extension هادي تعاون بزاف، تعاون بزاف، vraiment تعاون بزاف. C'est bon، هذا درناها. واش ندير دوك؟ Miroir، هاي ليك miroir، sélectionner كيف كيف. Bon، ال mur تاعي هذا شحال فيه؟ فيه 10، donc على بالي بلي يجي في ال milieu، donc toucher ونحرك ونكتب 5 باش يجي perpendiculaire، ندير l'ortho. C'est très facile، cliquer 3 fois، 4 fois ترسم deux portes. صح، نوريكم méthode واحده اخرى الا حبيتو، هاي ليك هادي شويه avancée mais باش تستفادوا ب les accrochages، surtout les accrochages، اللي هي كي ندير انا miroir، toucher هنا enter، عندي هنايا لازم ندير ال milieu تاع les deux points. واش ندير؟ نكليكي، نشد shift ونكليكي ب la droite وندير milieu entre deux points. هايليك تكليكي هنا وزيد تكليكي هنا، automatiquement يروح ال milieu. هاي وتكليكي، هاي يقول لك effacer objets sources، non، c'est bon. عندك plusieurs méthodes pour faire هاد ال détail. L'essentiel، علاش ندير ال détail هذا؟ ما ترسمش ligne هنا ودير milieu ب l'accrochage، عندك des acrochages واحد اخرين. Donc Autodesk كي خدموا ولا l'ingénieur concepteur كي خدم هاد ال logiciel خمم كاع في les كيما نقولوا حنا les probabilités باش يخليك تخدم à l'aise. Donc ما تجيش ترسم هنا ligne ومن بعد دير ال milieu تاعها ومن بعد دير ال miroir تاعك ومن بعد تسوبريميها ومن بعد تروح تخدم غير ب l'accrochage هذا milieu، c'est pas logique. Donc عندك plusieurs options، الواحد يسيي يوتيليزيهم كامل. هذا ما صح. عندي دوك هنايا واحد اخر porte هكذا، copier، تجي هنا كي العاده، هاي ليك. Bon، نحي l'ortho، toucher هنا نحرك. تخرج لك هذيك ال verre نكتب 10، تكسرش كاع راسك. Même هنايا c'est le même principe. Donc هنايا نوريكم عفسه جديده. هو normalement كيف يجي تحب دير miroir ب l'option اللي وريتها لك دوكا تاع deux points بين هذا وهذا يعطيك ال milieu ودير miroir. Donc نعاودو نديروها ماشي مشكل. ولا bien تجي هذا تكوبيه، بصح تكوبيه هنا بعد دير له miroir هكذا، نديرو تاع deux points هذيك باش تشوفوا عليها برك. هاي ليك bon ندير له copier ولا miroir pardon. هنا يقول لي اعطيني la ligne، نشد shift cliquer ب la droite وندير milieu entre deux points. Deux points هادوك تقدر دير هادو كيما تقدر دير هادو كيما l'essentiel، ولا تقدر دير هاد الزوج كيما تحب انت. انا ندير هادي وهادي، يعطيني ال point الاولاني، لازم نعطي له point deuxième l'ortho. هاي ليك c'est bon. هنا برك كاينه عفسه، attention c'est que je sais pas انا هذا درتو كيما هذا، هذايا راهو مع هذا. Bon هو في ال dessin هذا ماشي مع هذا، هو بعيد عليه décalé عليه. كي نشوف هذا ما يجيش مع هذا، صح. انا ندني هاد الشويه هادي ندنيها برك. هنا كاين 312 وهنا كاين 299، ça veut dire نقولو 300 تما هادي 12 زائد 1 13. Donc هذا ندنيهم كامل ب 13، تما هاد deux lignes ندنيه ب 13 وهذا يكبر ب 13. صح تحب دير déplacer normal هكذايا، ولا تحب دير étirer. Étirer هنا شويه صمطه، non ماشي صمطه parce que ما عندي حتى عفسه لتحت. Donc ندير étirer، نجي نسيليكسيوني كلش هكذا، هايليك نتوشي برك باش نسحقها، نتوشيش bloc. هنايا étirer يحتبني. Bon ندير هكذا، ولازم désactiver هادوما sinon يصير لهم مشكل. Enter، ومن بعد شحال قلنا 13. Bon نتوشي هنا نحرك 13 عندك. Même هذا قادر نسيليكسيوني، بصح سيليكسيونيه complètement. هاد اللي يحب يشوف هاد ال commande يروح la formation précédente يلقاها. Normalement même هذا نسيليكسيونيه، نعاودوها معليش باش تعلمو. Étirer sélectionner، mais attention العفايس اللي حدير لهم étirer اللي تكوبيهم هكذا، العفايس اللي ما حدير لهم déplacer باش يجوا مع la ligne تاعك لازم تسيليكسيونيهم complètement. C'est pour ça زوميت انا هنا. Donc تشوف la ligne درتها complète لداخل، ça veut dire راح déplacer les deux lignes هذوك. نزيد ندير معاهم ال bloc هذا parce que واحد déplacer، وهذا ما سحقوش يصرالو changement. Donc ديسيليكسيونيه بال shift، نحكم shift ونسيليكسيوني normal صح. Donc هكذا ندير enter، نحكم هذه وندنيها ب 13، ان شاء الله تكون 13 ما على باليش، mais bon انا نخليها 13 c'est bon هكذا. Donc عندك plusieurs commandes، essaye de les utiliser sinon ما تربحش الوقت. هذا هو l'avantage في l'AutoCAD. Auto ça veut dire automatique، ça veut dire كلشي يولي ساهل صح. درت les portes بقات لي هاديه، هاديه تجي هنا ولا نكوبي هاديه، هاديه copier هادي صح. نقدر نكوبي هادي ou bien ندير عفسه واحده اخرى. Bon copier هادي خير، ندير copier منا كالعاده، نحي لي l'ortho. شحال كاين distance هنا؟ والله ما على بالي. Donc نعاودو هكذا 45، 45 c'est pas logique، ما يجيش باب هنا normalement يجي طالع parce que كي تفتحو يقيس هنا في ال mur هذا، mais bon معليش. Copier منا كالعادة l'extension هاي ليك وتمشي لتحت ودير 45 صح. تجي في بلاصتو واش دير له rotation، rotation enter ديرها هنا ودير angle شحال للتحت. كي تلف لك les angles parce que هنا شويه يخلطوها لك les angles، دير برك l'ortho هكذا يعطي لك غير ب 90 هاي ليك تجيك directement. Bon خدم لي ب l'accrochage، توشي هنا وخدم كيما قلنا ب l'ortho هكذا يعطي لك. خرج برك la souris تاعك خرجها من ال dessin باش ما يخدمش ب l'accrochage. هاك تشوف هاي ليك 90 تاعي. Donc هاي ليك 45 تاعي. واش بقى لي هنايا؟ Porte صغيره اللي هي هذه كيف كيف نجيبها copier coller copier، sinon نرسمها. ندو هاد côté نحي لي l'ortho. Bon l'ortho راني تشوفوا بلي نديزاكتيفي فيه بزاف منها، علاش؟ باش الناس تشوف برك. هي en réalité نديزاكتيفيوه بمن دقيقه ب F8، F8 هايدي ما بايش راك تشوفوا فيها ولا لا، لا mais هايدي راه. l'essentiel. C'est bon les portes, c'est bon les portes. Donc ندير les ouvertures تاوعي. Bon les ouvertures تاوعي عندي plusieurs méthodes. انا حندير لكم واحدة منهم باش نوتيليزيو برك les commandes تاعنا، اللي هي هادية copier. هادية تكوبي لك عند deux points، تكليكي. واش يقول لك هنايا؟ Sélectionner un objet. نقول له هاد la ligne، صح. هنا déjà غير كليكيت انا هنا، دا هاد le point comme référence وبدا يدير يكوبي. انا نقول له non، نسحق ال point الاولاني، عاود لي ال point الاولاني. نقول له هاوليك هاوليك، شفتو؟ C'est bon، هذا ما كان. تعاود دير enter، كيف كيف سيليكسيوني هاد la ligne، يعطيك ال point الاولاني، تكليكي P، sinon تكليكي P. Bon هادي c'est pas la meilleure méthode، mais de temps en temps تعاونك بزاف هادية باش ما parce que هنا باش دير ajuster، soit توتيليزي هاد تاع les blocs هذا وهذا، تقدر توتيليزيهم normal. Mais انا في le cas تاعي هادو رسمتهم des carrés، ça veut dire كي تسيليكسيوني سيليكسيوني كامل carré. Donc كي دير ajuster يدير لك par rapport لهادي و par rapport لهادي، ما يديرلكش par rapport l'extérieur. Mais كي يكونوا هادو des lignes تقدر تاجوستي بهم، d'accord. C'est pour ça نخدم deux points هادو، sinon ترسم des lignes. Donc نشوفوها في les fenêtres. هاد ال partie الفوقانيه c'est bon. Donc ديرو هادية هاديك premier point كالعادة، تكليكي هنا تكليكي هنا enter، هاد la ligne، pardon، هاد la ligne premier point منا لهنا، c'est bon. نزيدو هادية هادي تما باش تشوفو les commandes اللي كنا نتعلمو فيهم les séances précédentes هذوك. Donc chaque commande داروها عندها utilité تاعها. هذا ما كان تعرف بلي هايديك c'est bon. حط لي هادية، sinon كنت قادر ندير les ouvertures avant de poser هاد les objets تاوعي، les portes ولا les fenêtres ولا. صح، هادي مع هادي، زيد enter باش تعاود les commandes. نكليكي على هذا، نعاود le premier point، ولا تكتب P. اللي يحب يكتب بال clavier بزاف يخدم به يكتب P. C'est bon، بقات لي هادية la dernière. تكليكي هنا، سيليكسيوني هذا premier point، تكليكي هنا تكليكي هنا. Bon راك تشوفوا هنا الكتيبة اللي تخرج les étapes تاعي. Donc نوريكم كيف تولي، ما parce que من temps en temps déranger. كمل برك نوريكم كيف تريغليوها. Premier point بين هذا وهذا، c'est bon c'est bon c'est bon. Donc هادي واش دير لها؟ Soit تحكم هذا، تشد la souris مليح هكذا وتهبط حتى يبانو لك les lignes هادو وتحطها. Donc les informations يوليو يخرجوا لك في هاد la partie هاي ليك هكذا. Sinon واش دير؟ نعاود نرجعها كما كانت هكذا. واش sinon اذا طالك possibilité تفتح هادي شوية افتحها هكذا، تخليها هنا كيما تحب. Donc هنا كاين اللي كاين n'importe quelle عفسه نديرها شو هاي ليك، يعني نكتب ولا يكتب لي لتحت ما يخرجها ليش هنا. Donc عندك les choix، انا la plupart du temps نخدم بها هكذا، mais tant كان ندير في les vidéos علاش؟ باش تجي في ال milieu هنايا برك تشوفوها خير les commandes ولا les changements تاوعي. صح، هادي نقص لها برك درجه واحدة هكذا باش ما ديرونجي. C'est bon. دوكا نروح les fenêtres. Les fenêtres نوريكم méthode واحدة اخرى اللي هي ناجستيو directement. صح، كيف ندير؟ عندي هنا les cotations هم ليك 110، 160، 251، 160، 129 et cetera. Bon كالعادة بال l'extension 110 تجي على l'extérieur، على l'extérieur. صح، نجي لهنايا نتوشي ونحرك، يعطيني l'extension تاعي، نكتب له 110. Donc هاوليك نطلع. Bon نخدم ب l'ortho، c'est normal. نطلع نرسم la fenêtre تاعي 160 ونهبط. Ça veut dire هادية تجي la fenêtre هنا، ومن بعد شحال la taille؟ 251، بعد 160، هنا 251، بعد طلع 160. لا تطلع bon 100 par exemple، ما يهمنيش، لازم نطلعها شوية. هنا تطلع ب 160، تدور à droite 160، تهبط تكليكي تاني. شحال درنا دوك؟ كي 129 من بعد 60، من بعد هنا 129، من بعد تروح لهنا تعاود ترجع à droite 60، la fenêtre الصغيرة هذيك وتهبط. La distance الاخرى ما سحقهاش. صح، ندير ajuster نغلق هادي ونجي directement مع ال mode الجديد هذا هاوليك يعطيني كلش. Bon هنا نخدم ناكتيفي calque برك fenêtre، mais bon. هاي ليك كيف كيف، toucher هنا، toucher هنا، toucher هنا، c'est bon. نتعاود هنايا كيف كيف، هاي ليك toucher هنا، toucher هنا، toucher هنا، toucher هنا، صح، toucher هادو كاع، c'est bon. تحكم هادو supprimer، c'est très rapide، surtout مع هاد l'option جديدة تاع l'ajustement هادية. donc هكدايا ندير هنا mur extérieur، c'est bon. تفكرت عفسه ما درتهاش اللي هي هنايا، هادي شو سوبريميها برك باش تشوفوها. عفسه هاد les vides كاينين partout هنايا. donc نعاود نديرهم. كيفاش نديرهم؟ باش نديرهم rapidement ونوتيليزيو les options avancées تاع AutoCAD، اللي هي sélectionner، clic droite، sélection similaire. Sélection similaire، ça veut dire sélectionner عفايس les mêmes types، même type، كي نقولوا même propriété تاع AutoCAD. Sélection similaire، تشوف même هادو سيليكسيوناهم، en réalité ما سحقهمش انا، mais معليش. Donc هادي سيليكسيونيها manuel parce que ماشي داخله معاهم، clic droite وندير isoler، هاي قول له masquer لي les objets هادوما، خير من طفي calque. Donc تشوفوا la différence، masquer les objets هادوما، parce que كي طفي ال calque يطفي لك كامل العفايس يكونوا بال calque هذاك. لو كان راني راسم كش عفايس بهم هنا، شوفوا la différence. Bon، mur intérieur، نجي نرسم هاد les droites هادوما هنايا، enter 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 enter، نعاودو rapidement هكذا. Sinon تاجوستي كيما درت لتحت، تاجوستي بهاد ال méthode يخرجوا يبقاو لك les lignes هذوك تخليهم، c'est bon. نعاود نكليكي ب la droite، واش ندير؟ Isoler، هنا ندير désactiver l'isolement des objets، c'est bon، هاي خير طفي calque، هادي هايلة كاع. واش عندي هنايا؟ C'est bon، ندير les fenêtres تاوعي، مازال la partie supérieure برك، نعاود ناكتيفي برك هنا mur extérieur ونرسم هاد la partie. عندي 96 160، نبدا كيف كيف نحرك 96، هنا عندنا 160 تاع la fenêtre، نهبط شحال عندنا من بعد à droite؟ 168، 168، من بعد نهبط ندير كيف كيف 160، ومن بعد نطلع كيف كيف كليكي هنا، مازال لي 185، من بعد نزيد 160، 185، نهبط كليكي وندخل 160، وتبقى لي هاد la distance الاخرانية، c'est bon. هنا ندير ajuster mode rapide، جينا هاي ليك، c'est bon. هنايا هاي la fenêtre تاني، عاود رابح، عاود mode rapide، هذا تغلط يروح كلش. هنا ما جوستيتش هنا برك، معليش، c'est bon. صراحة تلعب بهذا ال mode، c'est bon. Donc هاي ليك ليلى les fenêtres تاوعي جاو صح، نجيب copier coller و تربح هنا copier، sinon كيما كنا قادرين نديروهم كيما درنا هنا، نحطوهم بعد ناجوستيو بهم، ولا ندير deux points كيما تحب. وراني رايح هنايا point الاول، كي ما ديرش بزاف les accrochages راك تشوف بلي ما يهبلوكش. انا من الصباح نخدم غير ب l'extension، ما يخرجليش ال milieu، ما يخرجليش proche، ما يخرجليش، donc vraiment ما يعيكش dessin. Bon، هادي تجي هنا، هادي نقلبها rotation، rotation هكذا. Bon، نديرها à peu près rotation تاعها بعد نديرها صح. كاين d'autres méthodes، mais bon، c'est bon. Après ندير copier بعقلي تاع هاد les objets منا لهنا لهنا ثاني، صح. بقى لي fenêtre وحده اللي هي هنا. Bon، درتها بهادية، copier منا لهنايا. Donc هاو ال dessin تاعي، les ouvertures تاوعي et cetera. Donc normalement les fenêtres، les portes، صح. عندي هادية برك ما بدلتلهاش le type تاعها، ندير par exemple هكذا، هادي c'est des placards normalement. هنا مازال les escaliers، صح، عندي les escaliers تاوعي. Bon، même les escaliers كي رسمتهم من l'image ما درتش détail exactement، mais bon باش نوريكم هنا واحد l'option برك نتعلموها، c'est pour ça ما j'ai. Pas concentré sur les détails هنا. باش شحال داير؟ 0 10 72. لا لا، هذه غلط. من لهنا هادي 17 5، 17 5 لهنا. نرسم ligne، la longueur تاعها شحال؟ 90. ندير calque، cliquer في ال groupe تاعي كالعادة، ندير nouveau calque ونسميوه escalier. دير point مع الاخر parce que عندي في ال dessin واسمو عندي même calque هذا، c'est pour ça راني نعاود les mêmes noms. درت gris couleur هادي ناكتيفيها، c'est bon. ندير polyligne، صح. درنا 17 5 à partir من deuxième ligne. ما عنديش deuxième ligne. قلنا لهنا شحال؟ 22 5. هيدا copier، نروح لهنا toucher وندير 22,5، تطلع ب combien؟ 90. هايديك صح. Après واش درت انا هنا؟ Bon، هنا واش درت هنايا؟ هاد les points، هاد les points كامل en réalité يجو كامل لهنايا. دقيقة برك، وراكي شوف، يجو كامل لهنا، تسمى كامل ال point تاعهم منا ويديروا des angles هكذا، صح. هذا شحال فيه؟ فيه 130. Bon، كنت قادر نرسم هادي، من بعد نرسم هادي ونرسم هذا، ما ندير l'ajustement بين prolongerهم في زوج، صح. هادي شحال فيها؟ نعطيها لكم، فيها 30 ومن بعد عندي 40. ندير 30 40 ونرسم la ligne الأخرى، صح. Perpendiculaire 30 و 40، من بعد تجي la ligne هادية هايدا، صح. Donc واش ندير؟ ندير chanfrein. Chanfrein قلنا عنده deux paramètres ولا ندير raccord. L'essentiel raccord عندي le rayon، chanfrein عندي deux écarts، هامليك 1 2 0 0. انا نخلي soit نخدم بهادي وبهادي. L'essentiel les paramètres تاعي دائما نديرهم zéro، même في le rayon نديرو zéro. علاش؟ باش يراكوردي لي بين هذا وهذا. هامليك نعطيهم لي هناك، تشوف. Bon، هذا parce que polyligne décomposer برك، نعاودها باش يخلي لي هذوك les deux، c'est bon. هامليك comme ça prolongeاهم في زوج، صح. هنا نجي نخدم les angles تاعي. هنا شحال عندي les angles؟ عندي شحال من zéro؟ واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. 90 تقسيم 6 تعطيني 15، صافي دير angle 15. هنا كيف نديرها؟ هنا نجي نخدم بهذه، هذه jamais خدمنا بها je pense، ما نعرف، mais bon. هذه واش دير؟ هذه اسمها repérage polaire، ça veut dire تعطيك des repères كيما هذه. واش تعطينا؟ تعطينا des repères horizontal vertical. كي يكون عندي هيدا، صح، toucher. Bon، ماشي هذه، يكون عندي activer هاد l'option وناكتيفي l'angle par exemple 30. Donc كي نجي نرسم هنايا horizontal، تشوف خرجت لي واحد la ligne. هاد la ligne demi-droite، ماشي droite complète، mais هادي اللي هنا تخرج لي droite complète. كي نجي toucher هنا par exemple، راك تشوف تخرج لي droite complète à droite و à gauche. هايك تعطيني شغل معلم متعامد ومتجانس. هادي لا لا، هادي تعطيني les angles، بصح تعطيني demi-droite برك. شوفها تعطيني ال zéro، c'est normal دايما، بصح تكليكي قبل تعطيك ال zéro. Après انا درت لها بارامتر 30، كي نطلع كي نوصل 30، شوفها وراي 30، هاي لك خرجت لي واحد ال droite. هاي لك شوف 30 بعد 60 بعد 90 120 وتكمل. هاي لك c'est bon. انا نسحق 15، نسموها repérage polaire. نسحق 15، انا نسحق 15. هاي لك 15. اذا ما لقيتهاش تقدر تدخل بارامتر هنا وتكتب واش تحب نتايا، l'angle اللي حبيت. Les séances الجايين نشوفوها بديتا ان شاء الله. Donc سيليكسيونيتها، واش ندير؟ نجي لهنا. نرسم هكذا نتوشي. Bon نحي برك، نحيتو، نكليكي ونحرك. شوف هاي ديك 90، هاي ديك، وندير intersection، c'est normal نخدم ب l'intersection. ما عنديش intersection هنا، intersection هادي perpendiculaire intersection صح باش يعطيني intersection مع الخط هذاك. تعاود enter enter، تعاود ترسم polyline تاعك، intersection، enter enter، polyline تاعك ودير intersection هنايا. وراهي l'intersection؟ هنا، ايوا هاي ليك. Donc l'angle حتى تخرج لك l'angle باش يعطيك باش ترسم. Déjà هاي ليك l'angle تاعي، من بعد هاي intersection، عاود enter enter، l'angle، intersection تاعي، c'est bon هاي ليك، c'est très facile. واش ندير دوك؟ تعرفوها كامل اللي هي ajuster، تكليكي وتدورها، سهله، c'est bon. صح، même côté كيف كيف. Je sais pas شحال رسمت هذه تاني، 90 كيف كيف داخله كيما هي. Bon je sais pas، والله ما على بالي كي تكون ترسم 22 et demi، donc تقدر تقول miroir تعطيها لك، mais bon نعاودوها خلاص. هادي توشي هنا، تحرك، ندير 22 et demi، تهبط 90 90. راك تشوف هنايا نخدم بال repérage polaire، même histoire كيما هادي، sinon ندير لها miroir ولا copier ولا copier هنايا هادي، نزيد copier لنا هذه. هي bon ما تحقش copier، mais bon خليها معليش، تحق prolonger. تعاود الحكايه كيف كيف، chanfrein. كاين d'autres méthodes كاين. واش راح ندير انا دوك هنا؟ انا نرسم هذا قبل هذا من لهنا، enter ودير chanfrein par exemple بين هذا، c'est bon. نجي polyline تاعي، هاوليك هايليك. Attention برك في les angles الاخرين، parce que هاد l'angle تعطيني 90 و 180 15 parce que، mais les angles الاخرين متقدرش تخدم كي dépasser 90 و dépasser 270، متقدرش تبدا هادي ديها référence، parce que ال 15 تاعي جاتني هنا، parce que مور ال 15 تعطيني 90، تعطيني 270. Mais لو كان كانت عندي angle زعما 13 et demi ولا، parce que كي تسومي تسومي طيح في 90، تسمى على بالي بلي مور 90 à droite ولا à gauche ما كاش 13 et demi. Donc هنا نرسم بها directement، parce que على بالي بلي ال 15 طيحني في 90 هنايا وطيحني في 270، donc كي نرجع خطره تعطيني ال 15 تاعي normal. نكليكي هنا ونروح لهنايا، نكليكي هنا نروح وراهي l'angle قبل، هاي ليك، حتى تخرج l'angle باش ديرو l'intersection. هاكا ما تخرجلكش l'angle تبقى تقلب على l'intersection، donc دير l'angle وروح l'intersection directe. هاي ليك هاي ليك، c'est bon. Donc هادو هما. واش ندير دوك؟ Ajuster وتجي لهنا تدورها، c'est bon. كيما قلت لكم normalement en réalité هذا يجي منا لهنا هكذايا، تسوبريما هذايا، هذاك اللي يجي من التحت بمن l'option وراكي cycle de sélection، cycle de sélection هاي ليك، صح. ناكتيفيها باش يعطيني كامل لي يعطيني لي من التحت وسوبريميها، صح. انا نديزاكتيفيها برك وندير بقى لي ligne وحده نديرها في ال milieu هنا بين هذا وهذا، sélectionner shift، bon shift clic droite، milieu entre deux points بين هذه وهذه، هاوليك ال milieu تاعي، تكليكي هنا، c'est bon. Désactiver هذه. Donc هاوليك les escaliers تاعي، خصني فيها هذه prolonger وهذيك تولي ب la couleur grise، هذه نرجعها escalier وهذه prolonger حتى لها. عندي deuxième ligne شحال فيها؟ 17 et demi حتى لهنا 5، donc décaler 5 هذه من لهنا وهذه تبرولونجيها لهنا، تبرولونجيها لهنا، ومن بعد ندير ajuster هنايا، c'est normal هاد la ligne، c'est bon c'est bon c'est bon، normalement c'est bon. بقى لي هاد la flèche، هاد la flèche ماشي حاجه كبيره، ماشي علم كبير ولا، soit ترسمها بعيدة هنا وتجيبها، soit ترسمها هنا. انا راح نجي هنا ونكتيفيو ال milieu مثلا، نحي لي برك هذه وعطيني milieu، صح. جيب ligne تاعك، تحب ديرها هنا في ال milieu، تحب تجيبها الفوق كامل، mais bon. انا راح نديرها horizontale ب l'ortho برك. هكذا كليكيت enter بلا ما فقت. صح، باش ما نكسرش راسي بزاف نجيب milieu منه هكذا وندير ligne هنايا normal. Sinon ترسمها كيما تحب، ماشي مشكل، ماهيش حكاية كبيرة. هكذا انا شغل طولت لها الحكاية. صح، c'est bon. تزيد لها برك هنايا كاش ما تزيد لها برك من عندك، ترجعها comme si en flèche. هايليك perpendiculaire، تولي هنا هاي flèche. بدلها type كيف كيف، ديرها بهذه، جوانيهم كاع، دير joindre باش يولو même élément. تجي لهنايا ديرلهم type واحد، c'est bon. هايدي واش بقى لي دوك؟ بقى لي ال revêtement تاعي. Bon، كي نشعل كلش هكذا بقى لي ال revêtement. كيف كيف ال revêtement، c'est très facile، c'est les hachures تاعي هنا هكذايا اكليكي. كي تجي تكليكي هنايا في les hachures، bon، تخير ال style تاعك. Par exemple هادي، je sais pas واش درت الخطرة اللي فاتت، mais bon، نديرو هادي par exemple. نجي هنا كي تكليكي هو يسحق espace fermé، donc كي تكليكي يفيرمي لك هادي. Donc انا ما نجيش نخدم هنا بالوحدة بالوحده، donc هبال هذا. واش ندير؟ نحكم هادي، ندير clic droit، sélection similaire، ça veut dire لي تشابهوا. بعد نزيد سيليكسيوني معاهم هادي، donc même هادوما سيليكسيونيهم، c'est bon. Clic droit، isoler، masquer les objets. هايليك، c'est bon. هنا برك لازم باش ما يدخلش لهنا ولا هنا، واش لازم ندير؟ نرسم des lignes برك، des lignes simples هكذا، قال ligne من لهنا provisoire. تحب تخليهم، تحب تنحيهم، de toute façon. نجي hachures، نخير style تاعي، نسيت وراه واش درت. هذا باراك صح. انا ماما نخدم له calque، كليكي، سميه revêtement، revêtement point. ما تنساوش point parce que ترسم dessin فيه même calque. تدخل لهنا، couleur هادية مثلا 150، تربح، activer. عندو hachures، كليكي هنا، كليكي هنا، يعطيو لك complet. هذيك تحك كامل. هناك تشوف بلي carrés صغار بزاف، واش دير؟ سيليكسيونيهم وتجي لهنا l'échelle. Bon، l'échelle فيها من داك تكبر، من داك تصغر، على حسب. انا حنكبر على حسب les hachures تاعك، كل واحد كيف نخدمهم ليك les hachures تاعي. Sinon باش نخدم بهاد style واش ندير؟ نحكمها ولا نجيب هاد ال commande هاي، copier propriétés، تلقاها هنا normalement وقيل. وين تلقاها؟ وين تلقاها؟ وين تلقاها؟ وين تلقاها؟ Je sais pas وين تلقاها. L'essentiel انا افيشيتها منها، هاي فتحت لهنا درت copier propriétés، كليكي عليها، كليكي، يقول لك سيليكسيوني هذا، بعد يعطيك le pinceau. هذا نخدمو به في ال Word بزاف. نقولو هاوليك، هيا راه عطيني انا هاوليك، c'est bon، c'est bon. نزيد تاع هادو لداخل، كليكي هنا. غلطت في عفسه، هادو مفتوحين، je sais pas pourquoi، معليش. Donc la dimension مش حتخرج كيف كيف، معليش نبرولونجيوهم. Comment régler هاد le problème؟ Soit تعاود les hachures directement، ولا اش دير؟ تحكم هادية les hachures تاعك هادوك شغل. كنت نوريكم عفسه بهادية، mais bon، كليكي هنا، c'est bon. كالعادة copier propriétés، تكليكي هنا يعطيك ال pinceau، تكليكي هنا يخرج لك كيف كيف هاي. صح، نزيد هاد الزوج هكذا، دير les hachures اللي حبيت، كليكي تكليكي، c'est bon. دير copier propriétés الا حبيت تخدم بهذا كيما نقولو هنايا. Donc هكذايا هكذايا تعاود دير clic droit، isoler، هنا désactiver l'isolement، c'est bon. همليك les objets تاعي تتم. واش خاص هنايا؟ Bon، بقاو les cotations، ما يهموش بزاف. نديروهم هي روح rapidement، نديروهم وخلاص ونحبسو parce que الفيديو لا طويل هذا ما كان. Donc الاولانية cotation، واش دير؟ دير الاولانية دايما عند هذه، تطلعها هنا، تبعدها par exemple 1 mètre، من بعد واش دير؟ تكمل ب continu هذه هايدي. داير intersection، c'est pour ça راني نزومي. هي normalement ناكتيفي برك هنا وهنا، enter، échappe. Rapidement نديرو لهم calque. ما تنساوش les groupes تاع les calques، يعاونوكم بزاف. Cotation، دير point مع الاخر تربح. دير لها couleur واحده اخرى، روج مثلا، هذه cyan مثلا. تحكم les objets تاوعك كاع ولا تحكم وحده فيهم ودير sélection similaire ودير calque تاعهم اللي هي cotation. هاي ما تبدلتش la couleur، mais bon، هاي. Bon، هذا واش عندنا في هذه الحلقه. كملوا les cotations، ماشي مشكل. نشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. اذا عندكم des questions ولا كاش عفايس ولا des propositions ولا، ديرهم لنا في les commentaires. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.